بسم الله. السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله واحد الحاجة عجباتني كاع في هذا الخلا، جيت لهذا الخلا هذا ولقيت هاد جوج اللوحات ديال الطاقة الشمسية كيسقيو بهم تما الجمال وكيعمر بهم واحد مول المال، وهاد الفكرة عجباتني ان شاء الله غادي نطبقها عندي في الجنان. هادي بلاتي نشوف شحال من واط في les panneaux. بلاتي شنو هو داك العجبه؟ بلاتي ديال ما عرفت واش 300 واط واقيلا، 300 اللي فيه، وجوج بانوات، جوج بانوات كتركب هذا الخيط هذا، ما فيهم لا محول لا والو، غير هاد الخيط كتعطيهم البومبا تاع الطماط. غادي نمشيو نشوفو الصوب ديال الملح واشوف فين ودي كاين. هادي فكرة ان شاء الله غادي نطبقها عندي ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها هي جوج بانوات وكابلي ديال تا هو، واي واحد عنده النخل عنده الزيتون عنده ممكن يدير غير شي bassin صغير ولا شي حاجة باش يبقى يسقي، راه بحال هاد الفكرة غادي تصلح ليه. المهم غادي نوري، شوف فين بعدا فين كاينه، ها هي في وسط الطبيعة، شوف شوف في وسط الجبال، راه ماشي ديال الفلاحة ولا ديال شي حاجة، غير كيسقيو فيه اصحاب المعيز وصحاب الجبال. دابا هو البير، البير هو هذا، ما غارقش بزاف. المهم بحال هذا غادي يكون واحد ال bassin صغير بحال هذا تبع فيه الماء ديالك باش تبقى تسقي فيه الشجرات ديالك ولا النخل ولا. راه فكرة واعرة ان شاء الله، بحال هادي غادي نطبقها على حقاش ما غاديش تكون مكلفة بزاف. تجي الخير ها هو، ما عرفت واش tuyau ديال 32. غادي نمشيو نشوفو الصبيب ديال الملح. شوف شوف تبارك الله، سبحان الله العظيم. الماء غادي نخلي هادي هنا. والله العظيم العظيم وزوينة صاحبي والله العظيم، لا تحيلة واعر، ولكن هادي مثقوبة صاحبي واش مزيانة باش توضى بها ولا، ولكن والو. الناس اللي عندهم غير واحد شوية ديال الشجرات ولا ديال النخيل ولا ها، شوف الصبيب ديال الماء تبارك الله، ها الماء. هادي فكرة تصلح شحال من واحد تخدم ليها. هي غادي نمشي دابا نسد الماء. المهم هادي راه غير تجربة صورت لكم هادشي هذا، واي واحد عجباتو بحال هاد الفكرة هادي. كاين واحد السيد كيركب بحال هادشي، كيركب الطاقة الشمسية بحال هادي راه يصوبها. وتحياتي له، هو ولد خويا. المهم بحال هاد الفكرة هادي ان شاء الله راه صالحة ليا. المهم غادي نمشي نسد الماء، واللي عجبني كاع في هادشي هذا البير راه قريب فيه الماء هو. المهم دابا اليوم راني غير داير واحد الرحلة هنا وشفت الفكرة وعجبتني. المهم اللي بغى يتفرج في الفيديوهات ديالي راه يدخل القناة، مرحبا به، تحياتي لكم. المهم هي شوف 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 جوج بانوات وتشبع الماء. والله العظيم فكرة واعرة. الناس اللي عندهم فلاحة قليلة شي حاجة هذا راه تصلح ليهم بحال هذا. تحياتي لكم، وما تنسوش تتابعوا القناة باش كل مرة ننشر لكم شي حاجة. أعانكم الله.